لا يطلع لي ترند اهو. اخويا الترند يا انا ضهري وجعني. ايه ده؟ اه ضهري. والله ضهري وجعني بجد. انا بلعب ريد ليفت هنا، ما بلعبوش هنا عشان الارض. عشان البول ده في حاجه اسمها سلاك مش موجوده في اي بول هنا غير البول ده. انا فاهمك يعني ايه السلاك. خش 50. قطع الوزن. ما خدتش كتفي. مين ده؟ انا اجيب له اقل عيل تربيه رياضيه. اقل عيل تربيه رياضيه. ايه لسه بريح. دي حقيقه، ده شايل اكتر مني يا عم. ده شايل اكتر مني. والله شايل اكتر مني. اه والله. اه والله. ايه ده؟ اتحركت السهله كده ليه؟ كنت حاسس كاميرا كده. انا عايز اوزاق. كان مرخش نار. لا كده حلو، انت بتنفخه بالهواء. انفخه بالهواء هتلاقيه مسك. ديد ليفت وبنش. يلا يا سهل. عاش قوي. تاني يا. ايوه ده بشير. ده ايه ده بس؟ ده بشير والله يا جماعه. ايوه ربنا. ايوه بس عاش. بس يا بس يا. التكنيك بيبوظ كل ما تزود، على فكره التكنيك كل ما تزود بتبوظ، خلي بالك. يعني ما جاتش زي ال بالذات في اول عده. تاني عده بتيجي احسن من اول عده لان انت لسه ما عندكش تكنيك العده ده. هتيجي عايش. ما بلاش. هي سهله تيجي لك. يلا عشان تروح المستشفى في رمضان. وانت ايش؟ كل الكلام ده اسف. يا عم عشان المهم. على شكلها بس يبقى لي اتنين بس من 14. هو شويه يزود بعد نص ساعه.